السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الانصاري. سألنا سؤال الحلقة اللي فاتت وان شاء الله هنجاوبه، وكان السؤال ما هي اول غزوة خاضها المسلمون ورسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي اي عام وقعت؟ وكانت الإجابة غزوة بدر الكبرى، وقد حدثت في السنة الثانية للهجرة. تمام. سؤال حلقة النهاردة: في أي عام كان فتح مكة المكرمة؟ في أي عام كان فتح مكة المكرمة؟ تمام. إن شاء الله ألاقي منكم استجابة للأسئلة، وكمان للمفارش بتاعتنا، وتقولوا رأيكم بصراحة في التعليقات. أشوفكم إن شاء الله مع بعض. هنكمل فيديو النهاردة، هنيجي مع بعض نطلع. احنا دلوقتي قللنا الغرزة ل3 عواميد. بنيجي هنا نطلع 1 2 3، باخد الخيط على 2 وبدخل على العمود ده وبعمل عمود بلفة، مش سوري بلفتين، باخد الاتنين على الخيطين وبدخل كده في الغرزة دي اهو بالشكل ده. باخد العمود على 2 وبقفلهم مع بعض كده عمود واحد. طلعت 1 2 وباجي هنا في الغرزة، اسيب غرزة ادخل الغرزة التانية، اعمل عمود ولفة، بس الغرزة من ورا ادخل فيها، وبعدين 2 سلسلة، باخد الخيط وبدخل هنا عمود بلفة. تمام. 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل في الغرزة الأولانية دي من ناحية بالشكل ده، باخد الطرفين دول وبدخل اعمل عمود بلفة، بس ما كملوش للاخر، سوري بلفتين ما كملوش للاخر. اخد الخيط على 2 ادخل في العمود التاني وما كملوش برضو، وعلى الابرة بالشكل ده اخد الخيط على 2 والعمود التالت باخدهم كده الغرزتين بالشكل ده، واطلع بالابرة 1 2، اخدهم كلهم مع بعض ل4 حلقات بغرزة واحدة، وبعدين 1 2 باخد الخيط على 2 وبدخل هنا، بسيب غرزة ادخل في الغرزة التانية، اعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة 2، واسيب غرزة ادخل في الغرزة التانية، اعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة، الخيط على 2، والغرزة دي اهي كده باخدها بالشكل ده، بدخل اخد الخيط عمود بلفتين بس ما كملوش، العمود اللي وراه عمود بلفتين بس ما يكملش، عمود بلفتين وبناخدهم مع بعض بالشكل ده. تمام. 1 2 باخد الخيط على 2 وبسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية، اعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة، 1 2 1 2، وبكمل الغرزة بتاعتي لآخر السطر. تمام. بنفس الطريقة بالشكل ده اهي، قفلناها كده بالطريقة دي. اكمل انا لاخر السطر وهرجع تاني، هنكمل مع بعض. وبنيجي هنا بنعمل منسلقة في الجزء بتاع تجميع العواميد دي. تمام. بعملها كده، بعدين بطلع 1 2 3 4، عملت 4 وجيت على العمود الاولاني هنا عملت سوري عمود بلفتين، 2 سلسلة، خدت عمود تاني بلفتين. تمام. بعدين 2 سلسلة ودخلت على العمود التاني، عملت عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين. تمام. هذه الخطوة بتاعتي كده. جيت داخلة هنا على العمود دوت، بدخل بسلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل على الغرزة اللي هي منزلقة وبعمل فيها عمود بلفتين، سلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل هنا على العمود ده واعمل عمود بلفتين،
2 سلسلة، عمود بلفتين تاني في نفس المكان، بعدين 2 سلسلة، باخد الخيط تاني وادخل في العمود التاني واعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة، ادخل عمود بلفتين تاني في نفس المكان، تمام. وبعدين سلسلة وبدخل هنا في الغرزة اللي مجمعة العواميد، واعمل سلسلة تاني وبدخل على العواميد، تمام. لكل عمود بعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين، 2 سلسلة، العمود التاني، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين. بمشي بالطريقة دي لغاية لما أكمل السطر بتاعي وهرجع لكم تاني. وصلت كده لآخر السطر وهبدأ أعمل السطر الجديد، تمام. بعمل هنا سلسلة وبعدين باجي على السلاسل وباجي أعمل كده، تمام. بطلع 1 2 3 4 وواحدة كمان يبقى 5، وباخد الخيط على 2 وبشتغل على أول عمود هنا وبعمل عمود بلفتين بالشكل ده، وبعدين 2 سلسلة وباجي على الخيط على 2 وباجي هنا العمودين دول بشتغل العمود الأول عمود بلفتين، بعدين 2 أدخل جوه هنا أعمل عمود بلفتين، باخد الخيط على 2 أعمل عمود تاني بلفتين في نفس المكان، بعدين العمود اللي ورا هنا أعمل عمود بلفتين، يبقوا كده 4. بعدين هاجي أتنقل للناحية التانية، 1 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 وباجي أطلع فوق العمود ده أعمل عمود بلفتين، بعدين سلسلة، باخد الخيط على 2 بشتغل فوق العمود ده أعمل عمود بلفتين، بعدين سلسلة، باجي أشتغل فوق العمود ده أعمل عمود بلفتين، تمام. بعدين 2 سلسلة، باجي أخد الخيط على 2 بشتغل في أول عمود كده عمود بلفتين، واجي في السلاسل هنا أعمل عمودين بلفتين، تمام. وأجي على العمود أهو الأخر دوت اللي في وشي بعمل عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة، باخد الخيط وادخل على العمود ده أعمل عمود بلفتين، بعدين سلسلة، أخد الخيط على 2 العمود اللي فوق هنا دوت بعمل عمود بلفتين، سلسلة، أدخل هنا كمان أعمل عمود بلفتين، وبعدين دخل على طرف التاني من حرف الفي اللي هي مربع ده، بدخل أعمل 2 سلسلة، باخد الخيط على 2 وأول واحدة عمود، هنا عمود، 2 عمود، فوق العمود عمود بالشكل ده. ادي الخطوة بتاعتي بمشي بيها بنفس الطريقة كده لغاية لما أكمل كل السطر وهرجع لكم تاني. كده خلصت السطر بتاعي، تمام. باجي هنا عملت سلسلة وهعمل منزلقة 1 2 3 4، تمام. بطلع هنا الدور اللي ورا 1 2 3 4 5 6 والخيط على 2 وبدخل في نفس المكان بعمل عمود بلفتين، بعدين سلسلة، باخد الخيط على 2 وباجي هنا على العمود اللي قبل الغرزة بتاعتي دي بعمل عمود بلفتين بالشكل ده، تمام. يعني انا بشتغل على العمود الاولاني 2 والعمود اللي وراه 2، وطبعا بعمل غرزة واحدة، وباجي هنا بعمل غرزتين، سوري، باجي اعمل هنا عملت غرزة واحدة، سلسلة واحدة، هنا سلسلة وعملت عمود، وبعدين باجي هنا قبل ال4 دول بعمل في الفراغ هنا 4 عمود كده، 2 3، وجينا هنا في أول عمود عملنا 4 عمود بلفة، تمام، أهو بالشكل ده.
2 سلسلة وباجي اخد الخيط على 2 وبدخل في اخر عمود، بعمل عمود بلفتين 2 في السلاسل 3 والرابعة. تمام، عملت 4 زي 4 الناحية التانية، هنا 4 وهنا 4. وبعدين بعد ما عملت ال8 دول باخد سلسلة، باخد الخيط على 2 والعمود دوت اللي هو العمود الأساسي هنا في غرزة الرسمة بعمل فيه عمود بلفتين 2 سلسلة، باخد الخيط تاني على 2 واعمل عمود بلفتين تاني. تمام، بعدين سلسلة باخد الخيط على 2 وبدخل في العمود اللي عليه الدور وبعمل عمود بلفتين، والسلاسل اعمل 2 عمود بلفتين، يعني بعمل 3 كده، والعمود الاولاني بعمل عمود بلفتين بالشكل ده. تمام، وبعدين باخد 1 2 سلسلة وباخد الخيط وبدخل على الغرزة الاخرانية بعمل عمود بلفتين، وهنا كمان بعمل 2 وهنا 2 كده اهي. بعدين باخد اعمل العمود الرابع بالشكل ده، وبعدين باخد سلسلة وباخد الخيط على 2 وبدخل في العمود الفراداني بعمل عمود بلفتين 2 سلسلة، بدخل تاني اعمل عمود بلفتين. يبقى كده انا عملت الرسمة بتاعتي بتاعت السطر. تمام اهي، حوالين الأربعة دول 4 هنا و4 هنا. وبعدين سلسلة حرف الفي هنا برضو سلسلة حرف الفي اهو بينه سلسلتين، وبعدين سلسلة 4 2 4 سلسلة حرف الفي، وهكذا بنمشي بنفس الخطوات كده لغاية لما نكمل السطر بتاعنا. وصلت لآخر السطر. تمام، وبعدين هعمل سلسلة بالشكل ده، وهاجي اخد الخيط على 2 وادخل في نفس المكان هنا وبعمل عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة وباجي هنا 1 2 3 4 هنا وبعمل غرزة منسلقة. يبقى كده انا خلصت السطر بتاعي بالشكل ده. تمام، هنكتفي مع بعض بالجزء ده من الفيديو، ولان مفرش هيطول معانا شوية، وهنتقابل بإذن الله في الجزء القادم. ومع تحياتي جان أنصاري.